أيضا من الإخوة ومن الطلاب من سيقرأ علينا حديثا، هو الطالب نادر البوكري. وين نادر؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولى القول في كل ما يجري فمبدأه بالحمد لله والشكر. ويا حافظ القرآن طوبى لك استمع فضائل من يتلو القرآن ومن يقري، فإنهم أهل السعادة والتقى وزين عباد الله في البر والبحر. الحديث الأول بعنوان انتساب حافظ القرآن لله عز وجل. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا: من هم يا رسول الله؟ قال: أهل القرآن، هم أهل الله وخاصته. الحديث الثاني بعنوان حافظ القرآن هو المحسود بحق. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار، والحمد لله رب العالمين. الله خير، أسأل الله أن يبارك فيك.